عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب جميعا تكونوا بألف خير. النهارده بقى انا خدتكم كده في جوله. هنتكلم عن مين الاول؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهارده بقى خدنا جوله حلوه النهارده احنا عند فين بقى؟ بصوا كده، النهارده احنا عند مطعم حمدي ووفاء. اخيرا عايزه اقول لكم انا جايه من طنطا يا جماعه، فجايين شوط يعني عايزه اقول لكم الطريق يعني طويل قوي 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 فوق ما تتخيلوا. يلا بينا بقى نخش المطعم كده ونشوف هنعمل ايه. اكيد طبعا هنطلب الاوردر وهنروح ناكل في طنطا، لان مفيش تصوير جوه ولازم اصور لكم طبعا واقول لكم رايي في الاكل. تعالوا يلا نخش نشوف المطعم. بصراحه هو المكان حلو جدا، ويعني ثواني اصور لكم المكان الف لكم، طب هوريكم تاني. فالمكان لو هو حتى السعر عالي شويه، فهو بصراحه قبل ما اخش واشتري اي حاجه المكان يستاهل ان السعر يبقى عالي. يلا تعالوا بقى نخش جوه ونشوف الحاجه مع بعض. يلا ازيكم بقى؟ رجعت لكم تاني. قبل ما نبدا بس مع بعض نحب نفكركم بالصلاه على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صلاه الحل بيها رفعه تنتكي بيها الكرة تزيد بيها الهموم يا رب العالمين. بصوا بقى جبنا لكم مفاجاه جامده جدا جدا جدا. احنا يا جماعه من الساعه حوالي الساعه 2 ونص الساعه 11 والله يعني رحنا مصر ورجعنا عشان حبايبي حمدي ووفاء. رحنا المطعم وجبنا الحاجه. بصراحه والله بامانه كتير جدا ظلموهم يا جماعه، والله بجد انتوا ظلمتوهم كتير. ادب، احترام، شياكه في الاستقبال. يعني بجد قمه الاحترام وقمه الادب وقمه يعني قمه كل حاجه بجد. وهناك يعني الاستاف بصراحه مفيش بقى يعني. انا بصوا، لا بصراحه حمدي ووفاء منقيينهم على الفرازه. انا عايزه اقول لكم ان انا بروح مطاعم كتير جدا جدا جدا. اهل بتاع طنطا، مطاعم طنطا كلها، انا طبعا من طنطا، فمطاعم طنطا كلها انا مجرباها كتير يعني. انا مجرباها وما شفتش استقبال زيه. بجد ما شفتش معامله واستقبال وذوق واحترام. بصوا بقى من هنا للسنه الجايه بجد. والاسعار على فكره انا ما اتفاجئتش بيها خالص. موضوع الضريبه في المية ده 14% موجوده في كل ما تتخيل يعني. اللي من طنطا عارف كل المطاعم اللي في طنطا فيها 14%، سواء مطاعم سواء بقى سوبر ماركت. اغلب الماركت مول كبير هنا في طنطا برضه 14%. في بعض المحلات كمان بقت بتعمل ال 14%. مش هطولش عليكم الفيديو، هنبدا بقى بالتجربه بتاعتنا وانا واثقه ومتاكده ان هم هتعجبك. يلا نروح لاول طبق ونشوف معانا ايه. في حاجه كده بتاعتنا البومبار. تمام. بصوا يا جماعه انا عايزه اقول لكم ان انا الطريق طويل جدا، ورغم والله بص دافي، تحس ان هو الاكل لسه دافي. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدا بقى ايه البومبار. بس هنقول بامانه، انا هقول بامانه والله بكل امانه. مع اني انا اصلا ما بحبش اكل البومبار من بره خالص. لا عندي ما بتاكلش حاجه من بره. بومبار بالذات ما باكلوش من بره، برغم ان هو بصوا يا جماعه هو ريحته حلوه قوي، حلوه بجد. شم كده. لا بصوا الكميه الصابع كبير. الريحه دي قديمه. الريحه دي قديمه. 2 3 4 5 صوابع بومبار. بس يعني البومبار ما شاء الله عليه الصابع محترم يعني. بصوا مش عارفه بقى الكاميرا واضحه ولا لا. بصوا كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدا نشوف بقى. طبعا هو طريق علشان خاطر الطريق. دوق بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا ما ننساش برده ريحته حلوه قوي. ما ننساش كمان الطريق بتاعنا كبير. بسم الله الرحمن الرحيم. ممتاز. لا ممتاز. تحفه. حلو كده. وفي يعني ايه زي شاشاته بسيطه كده تحسها في الاخر. لا ما حسيتش بيها. حلو انا ضفت الشطه. حلوه قوي. انا ضفت الشطه بس لا حلو قوي على فكره. ما باكلش البومبار استحاله من ايد اي حد. انا ما حسيتش بيها. يعني البومبار ده بالذات ما باكلوش غير من ايدي، ايد ماما وايد خالته، لان البومبار اللي ما اعرفش اكله غير من حد مضمون قوي عشان غسيله. فبصراحه ريحته حلوه، طعمه حلو. طبعا حكايه ان هو متحمر قوي او قليل ده دي تبقى اذواق. تمام. حلو ما شاء الله. وتحميره كمان حلو جدا. بالنسبه للناس اللي بتقول ان هو بيبقى طري، فطري ده عشان حضرتك عرق. تمام. انا على فكره ما بدافعش سواء كده سواء اوردر او اي حاجه. بصوا يا جماعه انا بقول كلمه الحق والله بامانه. انا شفت هجوم كتير جدا عليهم. بامانه والله بامانه لحد دلوقتي البومبار طعمه تحفه. اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله عليها. مفيش كلام ولا اي حاجه عليها. 100 فل و10. سعر البومبار ده 25 جنيه قبل الضريبه. بعد الضريبه يعني حوالي مثلا بتاع 28 29 جنيه. تمام كده. يلا نشوف اللي بعده يا جماعه. في مفاجاه. اولا بسم الله ما شاء الله. انا متهيألي ده طبق المحشي. المحشي كبير جدا على حظنا احنا بقى. عمو يا جماعه معلش استحملوا. بصوا. لا والله يا جماعه انا الاستقبال انا فرحانه. بصوا يا جماعه انا قد ما كنت فرحان ان انا رحت. بص انا فرحانه جدا هو المشوار حلو بالنسبه للمشوار. بصوا يا جماعه ما شاء الله. انا حاسه ان كميه المحشي زادت. بصوا كده. انا الريحه بتاعت المحشي بتاعت
الله حلو قوي. الريحه القديمه عارفينها يعني. بصوا هو حوالي 1 2 3 4 5 6 صوابع ورق عنب. 1 2 لا 7 صوابع ورق عنب و1 2 3 4 5 6 7 و7 صوابع كرنب. هم زودوا كميه المحشي. كميه المحشي كده زادت. لا بالنسبه للكميه ما شاء الله ما شاء الله. كميه ما شاء الله. هنشوف بقى انا كنت سامع ان كان في حاجات يعني حلوه بس انا شايف. طب انا شايفه حاجه برضو يا جماعه. انا شايفه ان في سلطه. شايفه ان في طحينه. سلطه وطحينه. طبعا انتوا بتقولوا ان مفيش سلطه ومفيش طحينه. شايفه ان في عيش. تمام. ومنظر كمان. لا انا احترم حمدي ووفاء ان هم بامانه الله ان هم بيستجيبوا للطلبات. بيستجيبوا للانتقادات اللي اتقالت. طبعا انا هدوق واقول لكم برده الافتتاح كده. وطبعا مدينا برده شوكه واللي هي وكيسه ملح وكيسه شطه وفلفل وملح. حاجه ملح وعلى فكره يا جماعه لسه لغايه دلوقتي ما فيش افتتاح يعني. مع بعض نبدا بالكرنب لان الكرنب بصراحه هو بيبان في المحشي قوي. انا بقالي بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيدي. لا يا سيدي. لا بجد يا سيدي يا سيدي يا سيدي. لا طعمه حكايه. لا حلو جدا يا جماعه. محشي بيتي. استنى بقى عشان الرز مستوي كويس جدا. مش مهري. لا ده الحبايه بحبتها يعني. متخيلين؟ لا كرنب حلو. حلو قوي. ندوق بقى ورق العنب. بصوا الصبع جميل قوي. المساسه فيها حلوه ومظبوطه. بس هي كانت محتاجه ليمون بسيط بس هو قطع. لا انا بالنسبه لي ده تحفه حلو. نتفق اتفاق بقى طبعا. ها إيه؟ انا هاخد انا كوسه وانت خدي البتنجان. انا هدوق الاثنين. ده البتنجان في محشي بصل. مش هتقولي تحفه تحفه بجد. وكوسه بصراحه ربنا 100 فل و10. وحاطين محشي بصل. ده محشي بصل. والكوسه دوق الكوسه. بصوا يا جماعه الكوسه يعني مش عاديه ماسكه نفسها حلو. لا تسلم ايد الشيف. تسلم ايد بامانه الله. والله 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 ما بنافق. الطعم تحفه تحفه تحفه. لا تسلم ايدك. هنقول بقى ان السعر غالي. فانا عايزه اقول لكم ان كيلو الطماطم الايام دي ب 10 جنيه يا جماعه. فكده طعمه حلو قوي. او كان تقريبا كيلو وربع ب 10 حاجه زي كده كنا جايبينها. الطعم احنا هنا في طمطم. ما نعرفش عندكم بقى. ده الاولاد عشان واقفين ورا الكاميرا يموتوا بقى. بس عايزه كلمه يا سيدي يا مين. بس انا بيتوه بقى. وانت كمان هتقول يا سيدي. يلا. ايه؟ يا سيدي. لا عايزه اسمع صوت عالي. يا سيدي. محشي والممبار يا جماعه فوق الممتاز. فوق الممتاز. يلا نروح نجيب يا سيدي بجد يا جماعه. ويا جماعه هقول لكم ثمن الاكل ده كله مش هتصدقوا بكام والله. يا سيدي. تعالى نشوف ايه ده. مش عارفه يا كفته يا طرب. دي كفته. ده الطرب. لا ده الطرب ده بتاعت انا. الطرب 1 2 3 4 صوابع طرب وتحتيه فيه رز. نص بسمتي. بصوا كده تحفه والله. بس بقى الطرب ده نفتح له بقى الطحينه كده. هو عايز احترامه. هو الطرب ده يا جماعه عايز ايه؟ طب انا هفتحه بعدين. انا مش عارفه اهو فتحت. انا ذات نفسي ما بحبش الرز البسمتي بس يعني ايه. هندوقه برده عشان نشوف طعمه ايه. يا جماعه سيدي بجد. وده عيش يا جماعه. العيش هقول لكم برده جايبه عيش قد ايه. يا جماعه يا سيدي بجد المحشي. والله بجد بامانه طعمه المحشي بامانه الله حلو. والله طعمه حلو قوي. لغايه دلوقتي مفيش حاجه وحشه يعني. العيش برده حلو. دي لي واحده كده. ايوه كده دي واحده بس. العيش يا جماعه ريحته. الطرب ده عايز احترامه. انا هدوق الاول من غير العيش بعد كده باكل العيش. بجد يا جماعه انتوا تبطلوها بجد يا جماعه. يا حمدي ووفاء والله حلوين. والله انا بحبهم قوي. الطرب يا جماعه طعمه تحفه. اللحمه باينه قوي ان هي لحمه مش دهن. مش دهون ولا كده. حلو قوي. ايه ندوق الرز معاكم. طب عملوه برتقال ازاي؟ حاطين في الرز زعفران. حلو جدا. الطرب يا جماعه تحفه. والرز عجبني اكتر بامانه والله. حلو قوي. لا الطرب حلو ده. حلو قوي الطحينه بجد يا جماعه. انا مش لاقيه كلام اقوله والله. بجد طعمه حلو. انا مش عارفه كلكم هتخشوا يعني الاقي انتقادات كتيره وتعليقات سلبيه بس والله وحياه ربنا انا بقول بامانه فعلا الطعم تحفه. انا باكل في مطاعم كتير ما شفتش الطعم البيتي ده.
بجد الطعم حلو قوي. تسلم ايديهم بجد بجد، الطعم تحفه. الطرب تحفه يا جماعه. الطرب طعمه حلو قوي. انا ما قلتش سعر المحشي برده ب 25 جنيه. هبقى اسيب لكم تعليق، هتلاقوا كل حاجه ان شاء الله هكتب تحتها السعر بالظبط. اديني. والطرب ده كان حوالي بحاجه و80 تقريبا، 89 او حاجه زي كده. ماشي، نشوف بقى اللي بعد. معلش يا جماعه اللي احنا فيه ده بس غصب عننا. الحمام. لا تبعك انت بقى. احمد مالوش في الحمام. هو مين بيقول لكم الطرب حلو بجد، الطرب تحفه. عايزه اقول لكم ملحوظه، الطرب تحفه وبارد. انتوا متخيلين ده لو سخن كان هيبقى طعمه عامل ازاي؟ هيبقى حوار تاني خالص. على فكره انا قصدت ان انا ما احطوش في الميكروويف، والله ما حطيت اي اكل في الميكروويف، قصدت ان انا اكله كمان بارد، لان الاكل لما بيكون بارد وفيه اي عيب بيبان فيه اكتر من هو سخن. طيب مبدئيا كده الحماميه هي مش صغيره ومش كبيره، حجمها حلو وسط. بالنسبه لي انا حلو. هي بالنسبه لي انا كانت عايزه تتحمر شويه، لان انا بحبها متحمره عن كده. هم عاملينها زي اكنها مسلوقه، يعني ايه محمرينها بس بسيط. انا بحبها متحمره اكتر من كده. بصوا يا جماعه على قد ايد عشان تعرفوا، قد كف ايد. حلو جدا يا جماعه، مش يعني قد الكف بحاله، يعني مش صغيره. بصوا تمام. هندوق بقى الرز بتاعه. وفاء بياكلوه كده بس انا ما بعرفش والله، صدقوني. بسم الله الرحمن الرحيم. اكلوا في الزبده. نفسي اكله في الزبده. بصوا يا جماعه، اولا انا الخلطه دي اللي بعملها. والله خلطه الحمام دي انا بعملها يعني ريحته. تبدو حته كده. اي حاجه حطيت بسكوت يا تحفه. طعم البهارات اولا مش كتير ومش قليل. انا عايزه ادوق طعم الحمام. اللحمه بقى. اللحم نفسه. حمام بلدي يا جماعه، مش حمام اللي هو بص اللي تحتيه حلو. عايزه ادوق الرز تحتيه. حلو. معمول بالقرفه. طعم القرفه حلو قوي فيه، والحمام برده محطوط فيه قرفه. لا هو طعمه حلو. وبالنسبه للي بيقول على حمام صغير، انا شايفاه هو ده الحمام اللي هو يتاكل، اللي هو البلدي. انما الكبير ده اللي هو بيبقى اللي هو الملط، اللي هو تحسين ان هو عامل زي الفراخ البيضه كده، ملوش طعم. لا بس ما شاء الله حلو. فطعم الحمام والله بامانه طعمه حلو، وطعم الرز بتاعه بصوا. الرز مستوي، الحمامه مستويه كويس. هي كانت عايزه بس النقطه اللي انا هعلق فيها ان هي كانت عايزه تتحمر شويه. لا انا بحبه متحمر شويه، دي اراء، لكن كطعم كحجم حلو. نشوف اللي بعد. بالله عليكم يا جماعه يا رب ما يكونش تعليقاتي بتزعل حد مني، لكن والله بامانه والله انا بقول كلمه حق، فعلا الطعم حلو. والله ما فيها زعل، يعني احنا بنتكلم حرام يا جماعه ما نظلم المطعم ده. انا ما بنظلمش حمدي ووفاء، انا بقى بظلم صف بحاله فتح بيوت. يعني انتوا متخيلين لما اقول على مطعم وحش وهو حلو عشان اجيب مشاهدات زياده، فده انا كده ربنا سبحانه وتعالى هيضرني مش هيضرني. حرام. معنى ان انا اقول ان المطعم ده حاجته مش حلوه، فانا كده بقى بوقف او اقول مثلا ايه العيب مش في حمدي ووفاء، العيب في الاستاف. طب ما هو الاستاف ده فاتح بيوت. متخيلين ان انا ممكن اوقف حال واحد مجرد ان انا عايزه اجيب مشاهدات زياده؟ صح. بجد هناك ناس في قمه الذوق، قمه الاحترام، والله وحلفانه تحاسب عليه. انا طلبت الاكل، طبعا هم مانعين التصوير هناك ولهم الحق ان هم يمنعوا التصوير. لكن النقطه اما جيت انا جبت ازازتين ميه للاولاد، والله العظيم ما كانوا راضيين ياخدوا من حسابها بعد ما خلصت الاوردر بتاعي ودفعت ثمنه، واولادي عايزين ميه، فانا طلبت ازازه ميه، قالوا لي واحده ولا اتنين، جابوا الاثنين ما كانوش راضيين ياخدوا حسابها. والله بحلف بالله حلفان اتحاسب عليهم ايام. هم فعلا ما كانوش راضيين، وانا اللي صممت ان هم انا ادفع ثمنهم، قلت له لا لازم ادفع ثمنهم. فبجد اسلوب راقي، ناس محترمه جدا. برضو في كتير قوي، هي بنت وحيده بس اللي موجوده هناك، انسه يعني محترمه قوي اسمها مي. انا حبيتها بصراحه، يعني ربنا يبارك لها بجد. انسانه محترمه جدا، قمه الذوق، قمه الاحترام، بعكس اللي انا سمعته خالص. تعالوا بقى عشان ما اطولش الفيديو نشوف اللي بعد كده، اللي هو ده شيش طاووق. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه كده مبدئيا كده هو 1 2 3 4 5 قطع. ماشي. انا عايزه بس بصوا جايبين معايا تانية شوك تانية، بس انا هاخد فين المعلقه بتاعتي؟ المعلقه بتاعتك هو خدي الشوكه. هاتي معلقه. مبدئيا بس هشوف الاول الفراخ مستويه زي ما هم بيقعدوا يقولوا ان الفراخ مش مستويه ولا لا. بس هي منظرها الفراخ مستويه. بالنظر هي واضحه ان هي مستويه.
لا هي بالنظر هي واضحه ان هي مستويه من كلمه تقي انا عارف. لا والطعم والطعم منظرها اولا التتبيله حلوه قوي، شاربه التتبيله تمام. دي متبله بقالها كام يوم او يوم مثلا، يعني بايته في التتبيله ممكن من بالليل. والطعم الشوي فيها، طعم البهارات حلوه قوي فيها. برافو برافو. فيها مزازه بسيطه كده بتاعت الليمون حلوه قوي. ممتاز. وحاطين برده تحت طبقه رز تقريبا اعتقد زي اللي هي اللي كانت محطوطه. الرز البسمتي حلو بس انا ما باكلوش، بس يعني هو حلو. لا ده من الله هو نفس طبقه الرز اللي كانت موجوده في الطرف. لا حلوه قوي. والحته ما شاء الله يعني بتهيالي الست حتت دولت اكتر من ربع فخ، صح؟ يعملوا اكتر من ربع. طيب برضو معلش يا جماعه الاسعار هقول لكم عليها في اخر الفيديو، تمام؟ وادونا يا جماعه الشيت. يعني انا كلكم كنتوا بتقولوا ان هم بيرفضوا ان هم تاخدوا الشيت. كلكم قعدتوا تقولوا ان هم ما بيرضوش يدوا الفاتوره. لا انا خدت الفاتوره، وبالعكس انا قلت لها مش عايزاها، اللي صممت ان انا اخدها بامانه.